السلام عليكم متابعينا ومشاهدينا. عندنا هذا التلفزيون توشيبا الصيني من نخليه بالكهرباء يعطل. لحظة، نخليه بالكهرباء أي شيء ما يطلع، لا يسحب فولتية ولا كل شيء، حتى السيريز ما عندنا يشتغل. طبعا نفتحه ونشوف شو المشكلة. اخوان، فحصنا الفيوز ما بي شيء، الفيوز مالته كل شيء ما بي. لقينا قطع بهذا الواير مالته، سويتش يعني، هذا السويتش مالته بيعطل بالسويتش. صاير عندكم عطل بالسويتش، من شغلناه مباشر على الواير اللي عندنا. لحظة اشتغل كله كامل. لحظة اشتغل وصار زرقاء. لحظة اخوان، اشتغل كله كامل. اذا العطل عندنا هو احتمال بالسويتش او بالواير، فراح نعطيه الواير مباشر ونشوف الشغل ماله. بعد الفحص متابعينا طلع السويتش عندنا عاطل، السويتش عندنا عاطل. فنقدر اذا عندك سويتش نفسه تبدله او تسويه مباشر. احنا سويناه مباشر قبل، ربط مباشر، اشتغل التلفزيون كله كامل. لا، هذا الصورة ما تشتغل، كلها كامل اشتغل، صورة طبيعية. أي مشكلة ما في، أي مشكلة عندنا ما في، اشتغل. مشكلة فقط إنه عندكم الواير مقطوع طلع، سوينا له واير. خلينا هسه راح نشد الماكينة ونشوفكم الشغل ماله. هذا بعد ما شدناه وكملناه كله كامل، الصورة والصوت كله اشتغل، كله أعلن كامل. قائم مقام قضاء الزبير عباس اشتغل السعيدي الجهاز كله تسجيل كامل. 4 إصابات جديدة مع تحيات اخوكم سعد الدليمي. تابعونا على قناة سعد الدليمي.